ما عندك شيء تقوله؟ شو بدك يعني اقول يعني؟ وفري تعبك ومجهودك للناس يلي عم يتعرضوا لعنف مثل جينا. خليكي حد نسرين، ما تتركيني. بيكون عم بيحكي شوي مع نسرين. وين كنتي؟ لذيذة هالبنت ما هيك؟ يوميا ظلمناها لما كرهناها. 9:30 المساء على LBCI وال LDC.